معليش نتكلم سيد الرئيس، تحب ما نتكلمش ولا ما نتكلم؟ السادة الوزراء، السادة النواب، السلام عليكم. كما شفتوا إعادة إفادة، شفتوا ال RCD عاود التدخل ديالو 7 مرات او 8 مرات. يظهر لي الحكومة اللي راهي موجودة لهنا ما يجيوش غدوه يقولوا لنا ما شفناش وما عرفناش. كما كل سنة النواب والحكومة نجيو للمجلس باش نديروا شبه تمثيلية، زعما نناقشوا القانون المالية لسنه 2010. في الحقيقة القانون هذا فات كما القوانين الاخرين في القانون التكميلي par ordonnance du président. والغريب ما قلتوناش فاش استعملتم ال budget تاع العام اللي فات، وهذا خلفا على المادة 160 تاع الدستور، والمفروض الرئيس المجلس يطلب من الحكومة باش ما يخالفوش الدستور حتى لو كان premier ministre. كل جزائريين عارفين وين راهي رايحة هذه الميزانية. انتوما اللي تعملوا بشعار كول ووكل. سيد الوزير، السنة الماضية في هذا المجلس تكلم النائب سعيد سعدي وقال كي نفتحوا الملف تاع la corruption de l'autoroute est-ouest خليفة يبان مسكين، وبعض من الناس يقولوا ربنا حقرناه. Le dossier de l'autoroute Est-Ouest constitue le plus grand scandale financier de l'Algérie indépendante. لحد الآن إلى الأمين العام تاع الوزارة اللي راه في الحبس. كلنا عارفين شكون اللي يجبد الخيط ودا الشكاره الكبيرة، وواحد ما حوس عليه، وهذا السيد ماوش في الوزارة. والغريب في هذه القاعة ما دخلت الدولة الى بعض شكوى تاع شناوه اللي داهم النيف على بلادنا. السيد الوزير، فيه مثل شعبي يقول على واحد اللي يسرق ويكذب، يقول له والله غير هذا يبيع الحوت في البحر. ها راكم وصلتوا ليه، او بعتوا البحر، بعتوا الحوت في البحر والبحر معاه. كيفاش يا عجبه وصلتوا تبيعوا السردين، les crevettes، وحتى ال thon داخل في البحر؟ في هذا الملف ثانيت غير الامين العام تاع الوزارة اللي راح الحبس. وكلنا نعلم من هما ولاد من اللي يكسبوا البوابر تاع السيادة. ما كفاوكمش دراهم تاع البترول، ما كفاكمش دراهم تاع القدرون، ما كفاكمش دراهم تاع البحر، وصلتوا حتى تسرقوا الدراهم تاع الزكاة وتاع الجوامع. سبحان الله. لما شفت في الجريدة بأن بعض وصلوا باش يسرقوا الزكاة وقفات رمضان، قلت يا حفيظ لاستار، هذه الحكومة راهي رايحة تاكلنا وحنا حيين. السيد الوزير، في هذا المشروع راكم تقولوا لنا بان les deux tiers du budget va servir à des opérations non finies. Quel aveu! في سبيل المثال المترو d'Alger اللي عنده 25 سنة ومازال ما خلاص، والله ما يخلص من 10 سنين لان ما حبيتوش يخلص. بالمقارنة المترو تاع القاهرة واليامات هذو احنا ما نسمع مع القاهرة، في ظرف 6 سنوات خرجوا six rames، حنا 25 سنة ما خرجناش une rame. الناس يبنيو les aéroports في ظرف 5 سنين، نحن بنينا l'aéroport d'Alger في ظرف 20 سنة. والعجيب عندكم 30 سنة وانتم تكلمونا على la décharge تاع واد السمار. حاشاك، اسمع لي سيد الرئيس، نتكلم على الفوحه. عندكم 20 سنة وانتم تتكلمونا على la décharge تاع واد السمار. ليومنا هذا ما زالت الفوحه تفوح على العاصمة الجزائرية. يا عجبه، زبل تاع واد السمر ما نجمتولوش ونثيقوا فيكم باش تبنوا دولة انتم. الفوحه تاع واد السمر 30 سنة ما نجمتولهاش، ورايحين حنا نبنيو دولة ديمقراطية شعبية كما قالوا. الشهداء تاع الثوره. شفت في الميزانية هذه c'est des aveux, c'est des aveux. وزارة الداخلية 387 milliards de dinars، وزارة الداخليه. وسمعت نايب لهنا هو مشكور تاع الكتلة تاع الحكومة البارح، زوج يهضروا، ما نقولش اسمهم، يقولوا باللي هذا ال budget c'est un budget politique. عندهم الحق. نشوفوا باللي ministère de l'Intérieur 387 مليار، واش معناتها؟ باش الجزائريين يفهموا، معناتها ال budget تاع l'agriculture، تاع la culture، تاع la jeunesse des sports، l'enseignement supérieur، la formation professionnelle و la santé، يساوي ست وزارات، تساوي وزير واحد. Et c'est un signe politique. واش معناتها؟ ما جيتوش باش تبنيو، جيتو باش ديروا وراء كل جزائري ثلاثة بوليسيه. ما جيتوش باش تبنيو، vous voulez policer la société algérienne. في نفس الوقت عندنا كاع اولاد في الجامعه. في حاجة بلاد اللي تمد 4000 دينار ل3 شهور l'étudiant تاع la bourse، بلاد اللي تمد 4000 دينار الطفلة étudiante la bourse، واش راكم تحوسوا يديروا هذو الولاد؟ يصرخوا. 4000 دينار pour 3 mois، والناس عندها البوابر تبيع. ومن بعد السيد الرئيس، واش ما نهضروش على هذه الاشياء؟ يرحم بابك، كيما نهضروش على الخلا اللي راه في البلاد. إني نقول لك سيد الرئيس، امني باللي راني نتكلم لك من قلبي، والله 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 غير في حياتي ما خفتش كيما اليوم هذو على البلاد. في حياتي ما خفتش. رانا رايحين الكارثه، nous sommes sur un volcan. شكرا شكرا سي نور الدين. لا، قبل النهاية فقط.